صباح الخير كاتب، قل لي وين الخير؟ إذا حتى النفس هم انقطع بيه، ولا تكتب سوالف، ردت اشوف افعال، شي يفيد الحكي وما مش حسن نية، وما محتاج وردة ويمها بس كلمات، ترى قلبه اللي يحب محتاج حنية. إذا حضرت جنابك سفرة فارج دوم، وتعذب عشق على الخاص ليلية، ساعة وياي تحكي وساعة يم ذولاك، جا هو القلب دقات لوكية. وكم مرة نهيتك وانت نفسك ذاك، لا طبعك تغير لا تحس بيه، بأقلام وورق ترسم شقد أحلام، لكن بالحقيقة نشوف ما هي. شايف لك حزن يرتاح يم بطران، سامع بالجنازة أحلام وردية، سالفتك طويلة ودرب بس عثرات، والكلمة الصدق بشفاك ما هي. لا تحكي بسوالف مستعارة وياي، حافظها السوالف كلها محكية، مثل شلون حالك وانا هسه بخير، تلقاهن حكي بس موش صدقية، حار وما اجامل من اشوف اغلاط، ولا اقعد واقولا يلا شعلي، انا المو الي اكسر اغصانه بساع، ما احب التهزهز اقعد فيه، ولا ادور عتيق مفتق وتعبان، بالغسل ولبس خلصان يومية. عم اخذ التريده، اي اخذ التريده وروح الله وياك، باب من التعب مقفول سرقية، باب من التعب مقفول سرقية.